السلام عليكم. راني اليوم داير واحد المغامرة، تبعوا ستوريات وشوفوا وين راني رايح. هنا راني نحوس البلاصة نروح لها. توقعوا الوجهة من الماكلة هذه، من الفيديو يتحرحر فم. دومونديت قهوة اكسبريس ب 1800 بالجزيرية 11000، بصح فيها شوية تح nice. اوه الملاوي، يا سلام على الكلام، هنا بدا الكلام، ما اروع هذه الانغام. تغدينا في يوم العرايس ونضربوا في التشانة، وهذه الحب الاول والوحيد. على بالك تشوف طوموبيل في بلاصة بعيدة تحس بالفخر، وهذا عظام تاع ديناصور وقيله ولا الله اعلم. ودخلنا القفصه يا ببح، والحاجة اللي لاحظتها انه الموطوات كاينين ياسر، وفي السياقه يحترموا يا خويا التوانسة. dédicace ليكم، السياقه نتاعكم راهي باهيه خاصة في ال rond-point. يا عمي الشيفور امشي دبة بدبة، الشيفور ناس مليح يستاهل كيلو تفاح. وصلنا للحامة وقاعدين نحوسوا على دار باش نكراها نباتوا فيها الليلة. وهنا راح ناخذكم في دورة خفيفة للدار اللي كريناها. شوفوا ال vue اللي هنا، هذه toilette و douche حاشاكم، هذا المنظر من هنا، هذيك الطوموبيل، وهنا المناظر هذه الله يبارك. دار كريناها ب60 دينار لليلة بالجزيرية، يعني يضربوا في 7. وهذا الحمام اللي رانا رايحين ليه، وهذا الشكل تاعو من داخل. ما دخلتش التليفون، لقيت الفيديو هذا في التيك توك. شوفوا الله يبارك، ماء مياه كبريتية معدنية، لا ماما لا ماما، تكمد عظامك وتنسى الصفر تاعك. اوه تحميمة هايلة. يا لبي يا لبي. اذا عجبكم الفيديو j'aime و commentaire باهي و explore، وقولوا لي بلايص اخرى نروح ليهم. Peace and love.